إذا لم تستطع تحريك ذراع تبديل السرعات التلقائي من وضع الانتظار P أثناء وضع قدمك على دواسة الفرامل، فهذا قد يشير إلى وجود مشكلة في نظام إبطال تحويل التروس. بإمكانك استخدام الخطوات التالية كإجراء طارئ لتمكين تحريك ذراع تبديل السرعات. قم بتعشيق فرامل الانتظار. قم بتدوير مفتاح تشغيل المحرك إلى وضع الكماليات ACC. أو بالنسبة للسيارات المجهزة بالنظام الذكي لدخول السيارة وبدء التشغيل، اضبط مفتاح تشغيل المحرك على وضع الكماليات Accessory. اضغط على دواسة الفرامل. ارفع غطاء زر إيقاف نظام إبطال تحويل التروس. حاول تغطية حافة مفك البراغي بقطعة قماش لينة لتفادي إتلاف الغطاء. اضغط على الزر وحرك ذراع تبديل السرعات أثناء ضغط الزر.